معرفتش علاش كتضرب ليا. دابا غندخلوا لو باسي سامبل ان شاء الله ونشوفوا دابا الطريقه ديال التصرف ديالو. لو باسي سامبل هو واحد لو طون اللي كيستعملوه بالنسبه باش كتحكيو القصه. لو باسي سامبل ما عنديش واحد التعريف ديالو بالعربيه. لو باسي سامبل كنستعملوه الا بغينا نهضروا على شي قصه بيان سور في الماضي، ولكن فيها حركات سريعه بزاف كيدوزو في لمحه البرق كما تنقولوا. احنا دابا غادي نشوفوا ابخي غنشوفوا بعدا لا كونجوغيزون ديالو، عاد غنشوفوا ان شاء الله لو طون. نمشيو مثلا زعما القيمه ديالته. نمشيو لو بروميير جروب. لا فيرب دو بروميير جروب بدون استثناء لا تيرمينيزون اللي كتكون عندهم في لو باسي سامبل هي كالتالي: هي اي اس ا ام اس A, T, E, S, E accent grave, R, E, N, T. هذه غير terminaison. و bien sûr terminaison هذه كتهم لو pronom je، هذه كتهم لو pronom tu، هذه لو pronom il ولا elle، لو pronom nous، وهذه لو pronom vous، وهذه لو pronom il ولا elle avec S. صافي. دابا غنطبقوها، غير ما تنساوش بانه راه كنديرو اكسون شابو فوق لو ا فوق لو تي. لاحظتوا بانه بروميير جروب كله غادي ب ا الا il افيك اس. في العود ما نديرو ا كنديرو بلاصتها او وكنديرو اكسون غراف جهه اليمين عندنا. صافي. نعطيو مثال. اول مثال نبداو مثلا بلو فيرب بارل، نطبقوا عليه هادشي اللي شفنا وغادي نصرفوه في لو باسي سامبل. je tu il, nous, vous, il avec S ولا elle avec S. alors اول حاجه كيف ما كنقول لكم دائما كنحيدوا لو راديكال اللي هو بارل. لو راديكال هو اللي غنخدموا به، اما هادي ما عندنا ما نديرو بها. وغادي نكتب بارل، لو راديكال بارل. لانه ما كيتبدلش. وغادي نضيف عليه هاد الترميزون اللي قلت لكم، وغنقولوا je parlais، tu parlas، il parla، nous parlâmes، parler يتكلم، vous parlâtes، il parlèrent. شفتو كيفاش درنا؟ طبقنا فقط. دابا اللي مهم عندك في هذا لو باسي سامبل هو تحفظ، حيت كل جروب تيرمينيزون ديالته. تحفظ بانه لو باسي سامبل في البروميير جروب ها لا تيرمينيزون ديالته، وابخي كنشد اي فيرب كيف ما كان في البروميير جروب كنعطيه هاد التيرمينيزون ديالته. داكوغ. نعطيكم دابا واحد لو فيرب حتى هو في البروميير جروب، ولكن ضروري ما يكون فيه واحد ماشي مشكل كنضيفوا شي حاجه اللي كنا شفناهم ديجا. لو فيرب بحال لي فيرب اللي فيهم في الاخر جي او ار واللي فيهم في الاخر سي او ار. نعطيو مثال بلو فيرب جي او ار، هو راه كياخذوا نفس التيرمينيزون، غير ضروري من بعد المسائل التقنيه كنديروها. لو فيرب مثلا مونجي، نقدروا نقولوا مونجي ولا شونجي اللي قلنا، حتى هو غنصرفوه وحتى هو غنديروا ليه نفس التيرمينيزون، غير هو غنضيفوا عليه شي حاجه وحده اخرى. باردون. nous, vous, il avec S. bien sûr le radical عندنا هو mange، هذا هو لو راديكال. غادي نكتب مونج هنايا، داكوغ، وغنضيف عليها اي ديال سميتو ديال الباسي سامبل. ولكن كيفاش غنقراه؟ ما غاديش نقرا جو مونجي، غنقرا جو مونغي. الا عقلتوا راه كنت قلت لكم الا عندكم جي باش تقراوها جي، الا كانت قدام او وقدام ا وقدام او ما كتقراش جو، كتقرا غو غا غو. باش نقراها جو خاصني نضيف هنايا او، راه كنت ديجا قلتها لكم. اذا شنو خصنا نديرو هنايا قبل ما ندخلو هاد التيرمينيزون ديالنا؟ لاحظتوا بان كلهم فيهم ا، اذا غنبقاو نديرو ا غنديرو او في جميع لي برونون زعما جميع لي فيرب غنديرو ا، غير باش ما نقراوش جو، ما نقراوش غير بيغو. غادي نضيفو هاد او هادي من عندنا غنديروها وكتعتبر من الدرس
وغادي ندير عاد غندير اي، عاد غادي ندير اس، ام، ات. باش نقرا جو مونجي tu mangeas il mangea دابا ماشي tu mangia نو tu mangeas il mangea nous mangeâmes vous mangeâtes. هنا ما غاديش ندير او. علاش؟ انا غنخليها كما هي، غنخلي غير هادي فقط، ما غاديش نضيف او. علاش؟ حيت الترمينيزون ديالتو فيها او ديجا، ملي كتكون ديك او غادي ديما نضيف فيها. اذا لاحظتوا بانه هذيك او كنضيفها غير في جو وفي tu وفي il وفي nous et vous. هذه فقط بالنسبه للفيرب اللي فيهم جي او ار. اما الاخرين ما فيهمش جي او ار من البروميي جروب تيتصرفوا عادي، ما كنضيف عليهم حتى شي حاجه. كاين مشكل اخر ديال الفيرب ديال اللي فيهم تا هما سي او ار كيف ما قلت لكم. جيسبر انكم تكونوا فهمتوا هادي. دابا غنمشيو للفيرب ديال سي او ار. بحالاش؟ بحال لو فيرب placer. Le verbe placer, je, tu, il, nous, vous, il. قالوا لينا صرفوه في لو باسي سامبل. اول حاجه بلاصي ناخذ لو راديكال اللي هو داكور، هو قلت لك بحال لي فيرب اون سي او ار، بحال لي فيرب اون جي او ار. شنو كنديرو حنايا؟ كنكتبوا لو راديكال ديالنا اللي هو يا بلاس. نكتبوه كاملو، ما غنحيدو منو حتى حاجه. داكوغ، وغنضيف عليه لا ترمينيزون. انا ماشي بحال جي او ار ما غاديش نضيف او. اول حاجه بعدا نضيف ترمينيزون اي، اس، ا ام اس avec accent, at es accent grave, rent. مزيان حيت الان مزيان، ولكن كيفاش غادي نقرا انا هاد لو فيرب؟ ما نقراش جو بلاسي. انا دابا حيت الان اش كتبان لكم جو بلاكي، جو بلاكي، يعني ماشي داكشي اللي بغينا حنايا. باش ما نقراهاش جو بلاكي غادي نضيف واحد الحاجه صغيره، ديك لا سي سي دي ها هي غنضيفها في جو وفي tu وفي il وفي nous وفي vous. افيك اس ما غاديش نضيفها لان عندي او. علاش؟ لان سي كتقرا ك قدام ا، كتقرا كي قدام او، وكتقرا كو قدام او. باش ما نقراهاش بهاد الطريقه هادي كنضيف ليها السي سي دي من التحت وكتقرا سا سو سو. هنايا لانه ما كاينش هذا، لا هذا ولا هذا ولا كاينش هنا، كاين اكسون، يعني ما غاديش نضيف السي سي دي. اذا امتى كنضيفو السي سي دي؟ في جو بحال كيفاش شفنا في الفيرب سميتو مونجي، جو tu il nous et vous بوحدهم فقط. il ما كنضيفو فيها والو. هادو بالنسبه لي فيرب دو بروميير جروب. دابا غادي نمشيو لي فيرب دو دوزيام جروب. غنخلي باش اللي باغي نقول بين ما نكتب تكونوا نقلتو. دوزيام جروب، لي فيرب دو دوزيام جروب هما اللي فيهم في الاخر بيان سور اي ار. هما كتعرفون بانهم في البريزون كنديروا فيهم دوز اس، ولكن هنا ما غاديش نديرو دوز اس، نو ما غاديش نديرها غير باش نفكركم فيهم. لا ترمينيزون ديالتهم في الباسي سامبل هي كالتالي، ماشي بحال البروميي جروب، لا علاقه. اي اس، اي اس، اي تي، اي ام او اس، اي تي او اس، اي ار او ان تي. اش لاحظتوا؟ تو سامبلومون الا بان لكم بانه فعود اي، فعود ا اللي كانت هنايا درنا اي. المهم حنا حنا كيهمنا هو انه هذه الترمينيزون ديالتنا. ولا لاحظتوا دائما في نو اي فو كنديرو ديك لاكسون شابو سور لو ا، هنا غنديروها سور لو اي. اكسون هنايا، اكسون هنايا، صافي. نعطيو مثال نطبقوها. لو فيرب مثلا غراندير غادي نصرفوه في لو باسي سامبل. راه لو باسي سامبل راه سهل من الاخرين، مازال هو راه حيت ساهل وخا انا بدا كيعجبني. غراندير غادي ندير لو راديكال اللي هو غراند، هذا هو لو راديكال، وغادي نصرفو جو tu il nous vous il.
وغنكتب لو راديكال ديالي اللي ما كيتبدلش اللي هو غروند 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 داكوغ. هاد غروند هذا غنزيد عليه هاد التيرمينيزون فقط وغادي نقول جو غروندي tu grandis il grandit grandir هو يعني تيكبر يكبر nous grandîmes vous grandîtes ils grandirent. هادي غندير هنايا داكوغ. و tous les verbes deuxième groupe بنفس الطريقه. le verbe finir je finis tu finis il finit nous finîmes vous finissent ils finirent. le verbe مثلا choisir je choisis tu choisis il choisit nous choisîmes vous choisissent ils choisirent فقط. دابا نمشيو troisième groupe. troisième groupe عنده d'autres terminaisons. هادي كنخليها باش اللي بينقل بين ما نكتب. troisième groupe عنده 3 terminaisons. غادي تشوفوا كاينه الترمينيزون الاولى اللي كتشبه لهذه هي ديت اي اس اي اس اي تي اي ام او اس اي تي او اس اي ار او ان تي. هذه الترمينيزون الاولى. الترمينيزون الثانيه دابا هي US US UT UMES. دائما قبل MES كنديرو اكسون. UTES دائما اكسون. URENT. ان شاء الله لا بارتي هذه غنوريكم شكون هما لي فيرب اللي كيتصرفوا بهذه شكون هما كيتصرفوا بهذه شكون هما كيتصرفوا بهذه وحفظوهم ديك الساعه نتوما راه مزيان تحفظوهم. troisième groupe عندنا INS INS INT INMES دائما اكسون. INTES اكسون. INRENT. داكوغ. هادو هما لي 3 تيرمينيزون اللي كاينين في troisième groupe. ما كايناش غير وحده كاين 3 تيرمينيزون. وميمكنش نقول لكم بانه راه الترمينيزون اي ار اللي كتجي مع هذه او راه حقاش ممكن نلقى واحد لو فيرب اللي في الاخر فيه اي ار بحال مثلا قلنا بارتير. مثلا بارتير الترمينيزون ديالته هي هذه. وكاين واحد اخر تلقاه بحالو لو فيرب فونير ياك تا هو في الاخر فيه اي ار ولكن الترمينيزون ديالته هي هذه ماشي هذه. اذا هنا انا نعطيكم مجموعه ديال لي فيرب ان شاء الله تكونوا هانيين ما غتلقاوش فيه مشكل. لي فيرب كل تيرمينيزون شنو هما لي فيرب اللي تيمشيو معاها. انا غندير اكزامبل فيرب واحد ياك ونعطيكم بين قوسين افعال اللي كيتصرفوا بنفس الطريقه صافي. يا جيسبر انكم تكونوا نقلتوا هادشي اللي كتبت هنايا. سينو نتوما عارفين ديروا بوز بين ما تنقلوا وديك الساعه كتكملوا لا فيديو. الوغ نبداو على بركه الله. نبداو بلا بروميير بارتي. نمشيو اسيدي مع لي فيرب ديال نمشيو مع الترمينيزون ديال اي اس. اول ترمينيزون اللي هي اي اس اي اس اي اس اي تي اي ام او اس اي تي او اس اي ار او ان تي. شنو هما لي فيرب اللي كيجيو مع هاد الجمله هادي مع هاد لي فيرب اللي فيهم في الاخر كاع لي فيرب اللي فيهم في الاخر اندر ولا اندر داكوغ. وكاينين بعض الاستثناءات هادو تمشيو مع الترمينيزون هادي. نعطيكم مثال بحال لو فيرب prendre le verbe rendre le verbe vendre descendre le verbe répandre. D'accord. Le verbe alors prendre, rendre, vendre, descendre, répandre. Autre verbe
ماشي غير هادو، نعطيكم واحد اخرين استثناءات خصنا نتفكروهم بحال لو فيرب dire produire لا ماشي produire سميتو produire introduire هادو كلهم ماشي بحال حيت ماشي نفس الترمينازون اللي قلت لكم قبيله introduire dire produire introduire faire انا كنحاول نعطيكم لي فيرب اللي كتحطوا بزاف في الامتحان lire partir sortir هادو troisième groupe ماشي deuxième groupe sortir نشوف d'autres verbes savoir sur faire partir prendre rendre répondre dire produire introduire faire lire partir sortir تمشيو ليا ما تبقاش عاقله اليوم كله الا كنحاول نعطيكم دوك اللي سميتو الوغ يلا نبقاو بعدا في هادو ديك الساعه اللي فكرت شي فيرب راه غنحطو لكم في الجروب كيفاش غنصرف باش نعرف نصرف انا باش غندير لكم انا نحبس لكم لو فيرب في لا بارتي اللي كنستعملو في لا كونجوغاسيون ما غنعطيش لو راديكال حيت علاش حيت الا عزلنا غير لو راديكال كاينين دي فيرب اللي لو راديكال كله ما كيتحسبش تقريبا بحال دابا لو فيرب بروندر لو راديكال تاعو هو بروند نورمالمون ولكن ملي كنصرفو في الباسي سامبل ماشي كله كناخدو اذا علاش غادي ندير غناخد لكم غير لا بارتي اللي كيتصرف بها بي ار هو اللي كنحطو في الباسي سامبل روندر هادي فوندر هادي ديسوندر ريبوندر دير ها اللي كيتخاد في لو راديكال ديالو فقط برودوير ها اللي كيتخاد في لو راديكال ديالو زائد اس هذا باش تشوفوا شناهي انترودوير ها اللي كيتخاد في لو راديكال ديالو حتى الاي انترودوي زائد اس فير كناخدو غير اف لير كناخدو غير اي ال بارتير كناخدو بارت سورتير كناخدو سورت ما معناها شو le verbe prendre le verbe prendre غنصرفوه في le passé simple je tu il nous vous il كيف ما قلت لكم نتبقاوش اللي كتبت انايا اش درت انايا le verbe prendre ما غناخدوش كاملو نورمالمون لو راديكال هو هذا انا ما غناخدش هاد لو راديكال كيف ما قلت لكم في القاعده غناخدو فقط بي ار هي اللي غنستعملو في الصرف ديالنا وغادي ندير بي ار كيف ما درت لكم هنايا بي ار بي ار بي ار بي ار وغنضيف عليه هاد الترمينيزون اللي عندي اللي هي بري شنو اللي فا بروندر هو اخذ بري جو بري tu pries il prie nous prîmes vous prîtes ils prirent صافي هذه الطريقه باش كيتصرف علاش انا عزلت لكم هاد بي ار حيت هي اللي كنستعمل في الباسي سامبل وكنضيف عليها هاد لا تيرمينازون دابا نشوف روندر نمشيو لروندر هذاك غنديرو غير شفويات روندر كيفاش غنصرفو فين هو لو راديكال هو هذا اللي غنصرف وغادي ندير جو روندي tu rendis il rendit nous rendîmes vous rendîtes ils rendirent صافي vendre بحالو غناخد لو راديكال وغنقول je vendis tu vendis il vendit nous vendîmes vous vendîtes ils vendirent descendre بحال je descendis tu descendis elle descendit nous descendîmes vous descendîtes ils descendirent اول حاجه روندر هو ماذا واش حاجه كتردها لشي واحد كتردها ليه او كتمشي كدير زياره لشي شخص في الدار داكوغ فوندر هي كنبيع ديسوندر هي انزلو ريبوندر هي اجيبو وغنقول جو ريبوندي tu répondis il répondit nous répondîmes vous répondîtes ils répondirent صافي هادو مفهومين لو فيرب دير نفس الطريقه غادي تا هو ختمنو غير الدي هي اللي غنحط هنايا الدي اللي غنحط في لو راديكال وغنضيف على اي اس وغنقول جو دي tu dis il dit nous dîmes vous dites ils dirent produire هنا غادي نشوف لكم فيديو اخر حيت اكيد ان ما غاديش التليفون غيوقف عاوتاني الوغ نبقاو برودوير صافي